ايش قولك في الثورة؟ سنة ناجحة. نعملوا ضغط يا ولدي على الحكومة وكهو. نظام برلماني. شنو الفكرة اللي عندك عن نظام برلماني؟ الفكرة اللي عندك عن نظام برلماني، علاش تحب نظام برلماني معناها؟ والله عندي اما قول لي مسير. شو؟ قول لي شنو الفكرة اللي عندك معناها؟ Pour le moment معناتها نعرف يلزم كل شيء، معناتها الحكومة يلزمها تتنحى منهم الغنوشي. المهم جينا نعملوا اعتصام غنوشي dégage، احنا les beaux-artistes الكل افيشينا ميساجاتنا. ميرسي. شنو المنطلق نتاعها؟ معناها ال projet نتاعها تعمل ساعة انتخابات رئاسيه حسب معناها الدستور القديم، ومن بعد الرئيس باش يجي جديد باش هو باش يعمل انتخابات تشريعية، ومن بعد يقع النظر في الدستور. توا انت الاعتصام هذا بحاجة انه تتبناك الاطراف السياسية من مصلحة الاعتصام. البديل اي عليه كي يموت الغنوشي باش نموتوا نحن نطير على برا. شنو مطالبكم بالضبط؟ بعدين نتفاهم. بعد مش يطلع شنو ال plaque اللي شدتها هذا؟ والله عطاوينا يوم شديناه. بالنسبة للنظام البرلماني هو نظام معروف وفما نماذج منه موجودة في العالم. هو نظام انه يعطي حكومة تنبثق عن البرلمان، والحكومة تشكل رئيس حكومة، ورئيس الحكومة هو اللي يسير معناتها دواليب الدولة. ثورة خويا في الثورة. ثورة. كيفاه؟ معناها قرار سياسي.